قصة حقيقية. رجل يترك زوجته لينقذ نفسه من الغرق. ستقول: أي نوع من الرجال قد يفعل ذلك؟ هذه القصة واقعية، وقد جابت العالم عبر الإنترنت لأنها ستجعلك تعيد التفكير في سلوك وتصرفات الناس من حولك. أخذ الأستاذ يخبر طلابه عن قصة السفينة التي راحت تغرق في عرض البحر بسبب الأمواج العالية. وكان على متن هذه السفينة رجل وزوجته. وعندما تعرضت هذه السفينة للغرق ومحاولة الناس النجاة منها، لم يتبقى إلا قارب نجاة وحيد ويتسع لشخص واحد. فقام الرجل بترك زوجته وراءه ورمى بنفسه إلى قارب النجاة الوحيد. وقفت المرأة في السفينة الغارقة تنظر لزوجها قائلة له جملة واحدة. هنا توقف الأستاذ وسأل طلابه: ماذا قالت الزوجة لزوجها برأيكم؟ أجاب معظم التلاميذ بحماس: أناني، أكرهك، أنت لست رجل. ألخ. حتى تفاجأ الأستاذ برد أحد الطلاب وهو يقول له: